بسم الله الرحمن الرحيم. ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب العهد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفات والموت يطلبني. ولي بغايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم، ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا، على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بغيات في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عدلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أصح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. كأنني بين تلك الأهل منطرحا، على الفراش وأيديهم تغلبني. وقد تجمع حولي من ينوح ومن يبكي علي وينعني ويندمني. وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أرطب هذا اليوم ينفعني. واشتاد النزع وصار الموت يجذبها، من كل عرق بلا رفق ولا هوني. واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار الريق مريرا حين غرغرني. وغمضوني وراح الكل وانصرفوا، بعد الإياس وجدوا في شر الكفن. وقام من كان حيب الناس في عجلين، نحو المغسل ياتيني يغسلني. وقال يا قوم إنا بغي غاسلا حذقا، حرا أديبا أريبا عارفا فطني. فجاءني رجل منهم فجردني من الثياب وأعرني وأفردني. وأودعوني على الألواح منطرحان، وصار فوق خرير الماء ينظفني. وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا، ونادى القوم بالكفن. وألبسوني ثيابا لا كمام لها، وصار زادي حنوطي حين حنطني. وأخرجوني من الدنيا فوأسفا، على رحيل بلا زاد يبلغني. وحملوني على الأكتاف أربعةٌ من الرجال وخلفي من يشيعني. وقدموني إلى المحراب وانصرفوا،
خلف الإمام فصلى ثم ودعني. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني. وأنزلوني إلى قبري على مهلين وقدموا واحدا منهم يلحدني. وكشف الثوب عن وجهي لينظرني وأسكب الدمع من عينيه أغرغني. فقام محترما بالعزم مشتملا وصفف الابن من فوقي وفارغني. وقال هل عليه التُّرْبَ واغتنموا حسن الثواب من الرحمن ذي المنن. في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسني. وهالني صورة في العين إذ نظرت من هول مضلع ما قد كان أدهشني. من منكر ونكير ما أقول لهم قد هالني أمرهم جدا فأفزعني. وأقعدوني وجادوا في سؤالهم ما لي سواك إلهي من يخلصني. فامنن علي بعفو منك يا أملي فإنني موثق بالذنب مرتهن. تقاسم الأهل مالي بعد ما انصرفوا وصار وزري على ظهري فأثقلني. واستبدلت زوجتي بعلا لها بدلي وحكمته على الأموال والسكن. وصيرت ولدي عبدا ليخدمه وصار مالي له محلا بلا ثمن. فلا تغرنك الدنيا وزينتها وانظر إلى فعلها في الأهل والوطن. وانظر إلى من حوى الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير الحنط والكفن. خذ القناعة من دنياك وارض بها لو لم يكن لك إلا راحة البدن. يا زارع الخير تحصد بعده ثمرا يا زارع الشر موقوف على الوهن. يا نفس كف على العصيان واكتسبه فعلا جميلا لعل الله يرحمني. يا نفس ويحك توبي واعملي حسنا عسى تجازين بعد الموت بالحسن. ثم الصلاة على المختار سيدنا ما وضأ البرق في الشام وفي يمن. والحمد لله ممسينا ومصبحنا بالخير والعفو والإحسان والمنن.